جبت لهم زبادي النهارده وانا ماشيه، وعمو بتاع القهوه جاب لهم ميه، ثم هم مستخبيين تحت. هم 6 جرو صغيرين بس جمال قوي. انت لما تشوف اي كلب في الشارع اهم حاجه ان انت بالذات لو صغير، لا هشربها، اهم حاجه ان انت تجيب له يا اما زبادي يا اما حليب فهو هيشربه بس هم كانوا حلوين دلوقتي بيلعبوا. استنى اشوفهم لكم فين، شكلهم جمال قوي. هم دخلوا كلهم تحت العربيه، هم شويه وهيطلعوا ياكلوا دلوقتي، بس شكلهم جميل جدا اصلا. احنا حطينا لهم الاكل ومستنيين ان هم يجي ياكلوه. انا مش عارفه هم راحوا فين، انا حرفيا مش عارفه هم راحوا فين. انا بس جبت لهم الاكل وسبتهم، هما بقى يطلعوا ياكلوا على مهلهم بقى. واحد منهم كان بياكل هنا، بصوا تحت العربيه عاملين ازاي في الدفا.